تحدث اللاعب الدولي البوركينابي يوسوف دايو عن المباراة القوية المرتقبة اليوم أمام المنتخب الوطني الجزائري لحساب الجولة الثانية من نهائيات كأس إفريقيا بكوت ديفوار. وقال يوسوف دايو: سنقدم كل شيء من أجل الفوز لشعبنا ولأجلنا ومشوارنا. المنتخب الجزائري دائما ما حرمتنا من التأهل إلى المونديال، وهذا ما بقي شوكة في حلقنا. وأضاف مدافع نادي نهضة بركان المغربي: لا يوجد أي ضغط، نحن جاهزون للمباراة، نعلم أن الجزائر تملك مهاجمين في المستوى، علينا إظهار ما يمكننا القيام به، وسيكون لقاء كبيرا أعدكم بذلك. من المرتقب أن يفقد المنتخب الوطني في مباراته بعد زوال اليوم السبت ضد منتخب بوركينا فاسو خدمات الدينامو وسط الميدان بالناصر، ويخوض المنتخب الوطني الجزائري ضد نظيره البوركينابي على الساعة 3 زوالا مباراة الجولة الثانية من المجموعة الرابعة لبطولة كأس إفريقيا على ملعب السلام بمدينة بواكي. وأفادت تقارير إعلامية أن بن ناصر سيغيب عن مباراة بوركينا فاسو بعد شعوره ببعض الآلام على مستوى الركبة. وقال الصحفي في التلفزيون العمومي إن حالة بن ناصر ليست خطيرة، ولكن بالماضي يفضل إراحته لكي يسترجعه في كامل قواه ضد موريتانيا. ويأتي ذلك رغم أن بن ناصر شارك أمس في الحصة التدريبية الأخيرة بصفة عادية.